نهار جديد عندكم بالمطبخ. من بعد ما تعلمنا نعمل حلوم، الجبنه اللبنانيه بيناتهم عكاوه، قريشه، شنكليش، لبن، لبنه، شو رايكم نروح على محل تاني، على بلد جديد، على ايطاليا؟ شي مره فكرتوا تعملوا موتزاريلا بالبيت؟ واي نوت؟ ليتس دو موتزاريلا. نحن بالمطبخ شرب الناطرنا. بونجور. نحن اليوم حنعمل موتزاريلا. الفريش موتزاريلا بتاخدوها بالايطاليه، بتاكلوها مع بندوره حبق. البروسيس جدا سمبل، بده شويه كنترول على الحراره. عندنا باسترايزد ميلك، انتبهوا منه الترا باسترايزد. باسترايزد ميلك فول فات. عندنا رنت، بيقولوا لها المايكرو تبع الجبنه او المجبنه. عندنا حامض الليمون وبس، وحنعمل فريش موتزاريلا. بس هودي. ناطر انطوني تفوت لعندي على المطبخ ونبلش. يلا. في ناس بتقول وبتسال من وين بجيب الرنت اللي بتلاقوها على ويكيبيديا، بس هي نحن بلبنان بنسميها مجبنه. بلبنان غريب موجوده بكل الصيدليات. روحوا على الصيدليه قولوا له بدنا رنت او مجبنه. هون بدبي صعب شوي، فرحنا فتشنا بحبشنا وصلنا على المعمل اللي بيعمل جبنه وقلنا له يعني بيناتنا بتعطينا شوي، اذا فيكم تلاقوا جود لك قولوا لنا من وين. هون عم نحط حليب على النار، ما حنسخنه كثير، حنوصل ل 32 درجة. عم بستعمل ميزان. هذا حليب طازة باسترايزد فول فات، 3 لتر ونص تقريبا. انا حوصل الحرارة تبع الحليب ل 32 درجة اول شيء. من بعدها ححط له حامض الليمون، حاتركه 25 ثانية. بياخد بعضه بيصير في بروسيس معين. بنرجع بنحط الرنت وبنسخن ل 40 درجه. هاد 40 درجه بنعمل هود للتمبريتشر كمان 5 دقائق وبنصفي، وبنرجع بنطلع مره ثانيه ل 40 درجه وبنصفي مره ثانيه، وبنرجع بنروح لحراره 82 وبنشتغل بايدينا وبتشوفوا البروسيس. عم نجرب مع بعضنا وعم نتسلى مع بعضنا على الطريقه التقليديه وعلى الطريقه البيتيه. مزبوط؟ رح نتعلم مع بعضنا. بس نحن الاشياء اللي كثير اساسيه ونحن بنركز عليها هي قصه الوقت. 32 يعني 32، 25 ثانيه يعني 25 ثانيه. صح. وقت والحراره هن الشغلتين ما لازم تلعبوا فيهم. اتفقنا انه لازم يكون عندنا 3 انجريدينتس هينين تلاقوهم، وهيدا الميزان. الفريش موتزاريلا طبعا ما بتضايق كثير بالبراد. اول شيء لانه الجبنه ما فيها كثير ملح. نحن بالواي اللي هو المي اللي بتفصل عن الجبنه، انتم بتعرفوا الواي هو كله بروتين. اجمالا بس تسمعوا بروتين شيكس وبروتين كذا ومعمول من واي، هو بيجي من نتاج الحليب. الجبنه الموتزاريلا ما فيها كثير بروتين، فيها اكثر فاتس وفيها الكومبوننت تبع الجبنه لانه الواي كله فصل. واجمالا هذا الحاله بكل انواع الجبنه، البروتين بيكون جدا خفيف فيهم. بننطر، بنحط كبايه النسكافيه، فيروز ان ذا باك جراوند، وبنشوف هيدا الزيح الاحمر بننطره يطلع. اذا عندكم ميزان بالبيت، انا بعرف اقدر بالملعقه تقريبا. اذا عندكم ميزان بالبيت بنحط 8 جرامات تقريبا حامض الليمون. انتبهوا اذا طلعتوا كثير بيقرش كثير الحليب وبيفصل وبصير في بارتيكلز، بصير صعب يلقط مره ثانيه. بضل تقدروا تعملوا جبنه وموتزاريلا بس بيطلع فيها حبوب مبرغله بقلبها. حنحط 8 جرامات اللي هن ملعقه ونص تقريبا. وتأكدوا بمي باردة تذوبون على الآخر. شربي فينا نستعمل حامض عادي او خل ابيض؟ فينا نستعمل حامض عادي او خل ابيض. بدكم تطلعوا بالدوز شوي. الستريك اسيد كثير الاسيديتي تبعه عاليه، بدكم تطلعوا تقريبا لربع كبايه حامض او 3 ملاعق كبار خل تتعوضوا عن الاسيديتي اللي بيعطيها الستريك اسيد. عندنا هون مي بارده كمان نفس الكميه ذوبت فيها حامض الليمون. وعندنا هون رنت بتلاقوا 2 بالسوق. بتلاقوا فيجيتيريان رنت او انيمال رنت. انا للموتزاريلا بحب استعمل انيمال رنت. هذا انيمال رنت، انيمال انزيمز عم نستعملهم. عم باخذ ملعقه 2 ونص. انتبهوا ما تكتروا كثير، بيزعج المعده الرنت. اذا حطيتوه بالجبنه كترته كثير بيزعج البطن. من بعد ما وصلنا على 32 حنحط حامض الليمون ونخلط.
وصلت حرارة الحليب ل 32. شلنا الطنجرة على النار مشان ما تكمل تسخن، وحطينا حامض الليمون وعم نحركه. حنريح الحليب 25 seconds بالضبط. سو بدكم تنتبهوا حرارة وتعيير. 25 ثانية قطعوا، نفتح الطنجرة وبنحط فيها الرنت. كمان بنخلط، ما تخلطوا كتير بسرعة. هلا حنريح الطنجرة حوالي 5 دقايق. إذا فتحتوا الطنجرة حسيتوا الكيرد تبع الجبنة والمي تبع الجبنة، المصل تبع الحليب ما فصل، فيكم تنطروا بعد دقيقتين 3 عليها. 5 دقايق قطعوا. 5 دقايق قطعوا. يس. والكيرد صار جاهز. انتبهتوا عم بشكشك بشي هيك بول كبيره مثل كانه مهلبيه، والشغله الاساسيه المهمه لازم يتقصوا نقصقصوا مثل ما هن باراليل. حنقصوا باراليل، وكمان مره ثانيه نروح بالعرض كانه داما. ما حنخلطه كثير. هلا حنتركه لما نرده على النار ونطلع لل 40 درجه. سو هلا بس بتقصقص ما بتخلط. وعم رده على النار. نحن بتعرفوا الموتزاريلا تشيز تكون شوي كريمي، لازم تكون طريه. نحن ما عم نستعمل هون حليب بافالو او الجاموس، عم نستعمل حليب بقر. بهمنا الجبنه تبقى طريه بالسكين، تفتح مثل الجبنه البلديه تقريبا. الفرق بينه وبين الجبنه البلديه كثير بتملح عندنا بلبنان، بيكون الكونتنت تبع الملح عالي. هيدي الملح بنحطه بالواي وبنخلطه مع بعضه فيها، ما بتكون مالحه، بدكم تزيدوا ملح بس تحطوا له البندوره او الحبق. رديتها على النار وناطرتها تطلع لحراره ال 40 درجه. وانتبهتوا هون شو عم بيصير؟ الكيردز هن على الوجه، يعني فصلت بين الجبنه والمي او السيروم تبع الحليب. صح. ويتنج وعم نطلع ل 40. قصة رواق وطولة بال واكيد على النار اسرع من الالكتريك اوفن. من بعد ما وصلت على 40 حزيح الطنجرة على جنب، جيب ملعقة. حتشوفوا كيف ححرك، ما بدي اكسر كثير الكرت، عم حرك على مهلة يفوتوا ببعضهم. فصل مزبوط. حريحها بعد 5 دقايق. من بعد 5 دقايق رجعنا. رجعنا تنفتح الطنجرة، نزلت الحرارة شوي. بتصور الحرارة صارت 35 درجة. حنجرب. وفصلوا على الاخر. نزلت الحرارة ب5 دقايق. 32 بتطلع بعدها. هي 35. هلا شو بدي اعمل؟ بدي احرك مرة ثانية. بس انا عم حرك حجرب اجمعهم اكثر على فرد ميل، شدهم اكثر على جنب بدون ما اكسر. فبقى انتبهوا بليز، ما تحركوا بسرعة بترجعوا بتكسروا. بضل مرة ثانية فيكم تعملوا جبنة بس بتطلع معكم كثير مبرغلة وشقف. انا عم حرك مرة ثانية، حارجع رد على النار مرة ثانية على 40 درجة وصلها، وانطر 3 4 دقايق. هالمرة ما حطول كثير، صار لازم نصفيها. صار الكيرد جاهز، الواي فصل. هذا الواي كله بروتين. انتبهوا بس بدكم تكبوه بالمجلى، دوبوه بمي، هذا كثير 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 بيأذي المجاري. لعبة كثير حلوة وكثير حلو الاحساس تعملوا هوم ميد. بس من 3 كيلو ونص او من 3 لتر ونص بيبقى لكم نص كيلو جبنة. هات نحسبه سوا. اليوم عم تروحوا على السوبر ماركت تشتروا موتزاريلا. اليوم عم نحكي على 15 16 درهم لحبة موتزاريلا من السوبر ماركت. عم نحكي على 125 جرام تقريبا، اوقات بحطوها 110 جرامات. بنحسب انه 550 ل 600 جرام تقريبا بيطلعوا 5 قوالب. 5 ب 15 75. 3 لتر حليب ب 7 درهم اللتر، عم نحكي ب 21. بتوفروا كثير. بس
عم توفروا كثير، تطلع الجبنه عندكم طازه اكثر. بدكم تستهلكوا، يعني طبعا لازم يكون عندكم عزيمه بالبيت تستهلكوا هالخمس قوالب بظرف 3 ايام، او كنت تستهلكوا الجبنه 3 ايام 4 ايام ورا بعضها. لان بنصحكم ما تحطوها انتم عم تعملوا جبنه بالبيت، في كثير بروسس هايجين بفوت بالجبنه. يعني لما بنعمل جبنه بالمعامل بتكون كثير دقيق الهايجين بروسيسز. عملوها بالبيت، استهلكوها، بتوفروا 50 درهم تقريبا. صرنا جاهزين تنزيل الحراره مره ثانيه، وعم تطلع بسرعه لل 40. صارت 40، بنشيلها دغري على النار مره ثانيه، بنغطيها وننطر 3 4 دقائق. تنرجع نعيد شوي البروسيس قبل ما نوصل لهون. نحن عملنا اخذنا 3 لتر ونص حليب، جالون، حطيناه بطنجره وصلناه 32 درجه. قبل ما نوصله 32 درجه حطينا حامض الليمون، خلطناه ريحناه 25 ثانيه. من بعد حامض الليمون اللي ذوبناه بمي بارده، حطينا رنت ذوبناها بمي بارده كمان، ورجعنا على من بعد ما ريحناه 25 ثانيه بحامض الليمون، خلطناه شوي صغيره، حطينا رنت، خلطنا على مهلنا ورديناه على النار تيوصل ل 40 درجه. 40 درجه حطيناه على جنب، نطرناه 5 دقائق، خلطناه على مهلنا، فصل. نرجع بعد شوي بنحط كمان على النار 40 درجه، بنحركه وهلا حنصفيه. فصل، شكله كتير حلو. عم صفيه بمصفيتين، هيدي ما بتركب على الطنجره، حطيت مصفايه تحت تهديها. عم صفيه على الناعم. انتبهوا انه بس ينزل الواي على المجلى عندكم اذا رخام، دغري نطفوا او حطوا شقفه تحتها. كتير صافي الواي عم ينزل تحت، فصلت مزبوط. وهلا بعد شوي ببلش وجع الايدين. بدي جرب قد ما فيي ما فقش الجبنه وبرغلها، بدي خلي هودي الشقف لانه هلا بدي ادعكهم ببعض. حصفي بعد شوي، بس عم شيل كل الشقف الكبيره تتبقى ماسكه وما تتكسر. برجع بقول لكم هيدا كثير، هودي التقنيات كثير مهمه، انه ما نفوت بتحريك كثير تكسيرها. مثل ما شفتوا هون باخر شيء ببلش يطلع عنا شويه حبوب مبرغله. عم جرب قد ما في اتحاشى ما كسر كثير الكيرد تبع الجبنه. على مهل بدي اخذ شوي من المصل، حطه بطنجره صغيره لانه هون بده يصير حريق الايدين والشغل. ححطه بطنجره، مثل ما قلت لكم هذه الجبنه ما فيها كثير ملح. ححط ملعقتين ملح صغار، وهي حسخنها لحتى ادعك الجبنه فيها. حسخنها لل 85 درجه. الاحساس كثير حلو، صار في جبنه بايدي. عم بشم ريحه الحليب الطيب. هيدي حرارتها لازم ننزلها شوي، ندعكها، نفوتها ببعضها ونعصر. يعني لازم ينزل بعد منها كثير واي المصل تبع الحليب. مثل ما قلت لكم المصل هو كله بروتين. انتم عم تصفوه بقلب المجلى، خلطوه بمي كتير. هيدا في ناس كتير بتحط منه شوي على الزريعة لأنه كتير بيعطي غذاء ومينرالز للزريعة. خلطوه مع المي. يعني إذا بدكم تحطوا منه شوي على الزريعة برا، حطوا كباية منه وحطوا له 4 كبايات مي. وطبعا أنا ما بدي آخذ مطرح مارك بهودي الشغلات. إذا عم بغلط بالهودي المواضيع لازم مارك يصلح لي. برغل بين ايدينا مثل ما عم نحكي. هيدي ارتيزانال تشيز، ما تتوقعوا تكون كتير مقولبه مثل ما لازم. فينا نحطها بكيس بعدين ونشد تاخذ البروسيس تبعها. بتشوف اوقات بالمعامل عم تجي كتير ناعمه من برا،
سو هلا حنشتغل فيها، عم نصفيها قد ما فينا، ناخذ قد ما فينا، نخلص كل الخواص لبرا. يعني كانوا مبينين كتار وبلشوا يزموا شوي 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 شوي، بقي لقمه ونص. كاتشي الي كاتشي الك، بس نص كيلو مثل ما قلنا تقريبا. سو بعدنا عم باخذ شوي شوي منهم، اعصرهم على الاخر، حطهم على جنب. اكيد الشغل بالبيت بده صبر، بده حب، بده تكونوا عم تفكروا بالاشخاص اللي عم تعملون هالشغلات، انه بدكم اياهم يكونوا مبسوطين. هذا الاحساس بلذة الشغل بالاكل، مش انه انا بعرف اعمل جبنه ولا مين بدي اعملها. يعني اذا انا بعرف اعمل جبنه وهالنولج كله براسي وبعرف اعمل اكل، اهم شيء when you share it. من جبنه مصفيه اذا تركناها مثل ما هي بوليت وملحناها بتطلع بعتقد تقريبا مثل الجبنه اللبنانيه. حطيناهم كلهم مع بعضهم، ناطرين المي تسخن for the next step. نحن قلنا عم بدنا نطلع حراره الواي ل 85، وهذا الواي ما ننسى انه في بقلبه ملح. الميزان عم يطلع بسرعه 60 70، عم يطلع شوي شوي، بعد وصل ل 80 81 82 83 84. اعطينا بعد درجه 85. هلا عم نحط 85 درجه. بعد ما غليت، اذا ما عندكم ميزان حراره بالبيت بتعرفوا حراره الجسم هي 37، اقل شوي منها 32. بس بلشوا تحسوا بسخونه اكثر بتكون تقريبا عم توصل ل 40. بس تحطوا باصبعكم بهيدي وتعدوا ل10 وما تقدروا تضاينوا بكون صارت 85. انا عم حطه فوق الجبنه، عم تشد هي. انا ما عم اطبخها على النار، ما عم بغليها. حجرب استعمل ملعقه اول شيء لانه كثير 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 حرارتها قويه. اضغطها على جنب الصحن، اجمع قد مني فيها بارتيكلز. بلش تشد الجبنه بالطبخ، بتشد، بلشت تاخذ بعضها، بلشوا الشغلات المبرغله فيها دوب. هلا بتقوى الالاستيسيتي تبعولها. مشان هي الشغله شوي حطيتهم بمصفايه. عم برجع بحط 85 درجه واي، محطوط له ملح، ملعقتين ملح تقريبا. حطلعها، اخلطها، اطويها على بعضها، لفها لفها لفها. الاحساس كتير حلو. لفها، ارجع مرة تانية. عم تبرد بايدي، عم يطلع حرارتها، عم تنزل حرارتها. بدي ارجع سخنها مرة تانية. عم حطها بالمي كتير بعدها سخنة. حاطط طنجرة تانية على النار. بدي احافظ على البروسس. ولفها بقلبها، ولفها مرة تانية، وطلعها ومط. بتشاهد. ومرة ثالثة. هذا البروسس حياخد معنا تقريبا شي 6-7 دقايق. اشتغلوا بالجبنة، جيبوا خفوف للحرارة. تنعمل بوراتا لازم نشتغل اكثر على طبخ، نطلع اكثر بالحراره تيصير اكثر فيها الاستيسيتي وتقدر تمط. لانه نحن بنشتغل لما بنعمل بوراتا بالمعامل او بيعملوا بوراتا ارتيزانال بالبيوت بايطاليا، بيقولوا انه سماكه القشره من برا لازم تكون تقريبا شي 3 3 ملم. حطلعها شوي شوي. عنا سوبر تكشر. هلا صار لازم بردها. حاعمل القراص وبرد قلب الواي. الواي هون نزل حرارته ل 25 درجة which is perfect. حشيل الجبنة مرة تانية. عنا اياها كتير صارت منيحة. حبلش اعمل فورم
جرب طلع ال 125 جرام. سو شايفين التكشر شو طيبه ليكم. فينا ناكل دغري؟ فينا ناكل دغري. ايه حناكل منها دغري. حنقص ونلفها. ما تتوقعوا تكون كتير ناعمه من برا. عم نشتغلها بالبيت ارتيزانال. حنعمل الجبنه. انا بعرف اقرص كبه اكثر. يعني حسب تقديراتي هيدا 125 جرام. عم نلفه على بعض ونطبق. يعني بالاخر طلع لنا 5 حبات. خلصنا، حطيناهم بالمي تبعهم وبالسيروم تبعهم، جمدوا. فينا نتركهم هيك تما ينشفوا او نشيلهم نحطهم بالبراد. هلا صار وقت ناكل. ready for the presentation. سوبر سوفت بعد ما فاتت براد. معمولة طازة. التكشة تبعها جدا كريمي. حط شوية ورق حبة. لك في واحدة تانية زي ما بدك. واو. So creamy. So smooth. So soft. Perfect. ما بينقال أكتر من هيك. Just perfect. على وجه بيتزا بقلب الباستا حطوها على البارد. بتعملوا سباجيتي تبعكم بس تخلص تحطوا عليها شقف موتزاريلا. البيتزا نفس الشيء بتطلع من الفرن. ما تحطوها جوات الفرن كثير بتطلع الاستيك وبتصير تشد. هي عم تطلع من الفرن بعدها سخنه. حطوا عليها بتاخذ من السخونه بتصير لك شوي وورم. او تاكلوها فريش مثل هيدي معموله بالبيت. معروف الانجريدينتس تبعهم سوبر فريش. مانا جاي مسافره من بلد لبلد. اوفر واطيب وكريمي. ثانك يو شربل. اخوات ها؟